الشكر يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم اغفر لنا ما سبق من ذنوبنا وأسلمنا فيما بقي من أعمالنا وجمعنا بالشهداء والصالحين. اللهم أسلم لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأسلمنا دنيانا التي فيها معاشنا وأسلمنا آخرتنا التي غير مآبنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أكرم الأكرمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا حبك وحب من يحبك وحب عملي قربنا إلى ربك يا الله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك وإيمانك وإسلامك ومحبتك وشوق لقائك ولقاء رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رب يا رب العالمين. ربنا حكمك وارحم بيان صغيرة يا رب بالمصطفى وارحم مقاصدنا واسمع مقامنا يا واسيع الكرم. صل على النبي سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله.